الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فمن أعظم المقاصد التي جاءت بها الشريعة هو اجتماع الكلمة ووحدة الصف ونبذ الفرقة، ولا يكون هذا الأمر إلا بالالتفاف حول ولاة الأمور لتتحقق بإذن الله تعالى تلك المقاصد. لذلك اتفق أهل السنة والجماعة على وجوب السمع والطاعة بالمعروف ديانة لله، وتكون تلك الطاعة في المنشط والمكره والعسر واليسر وفي الأثرة، فهذه معان عظيمة وواجبة في كل وقت، لكنها تتأكد في وقت الأزمات والفتن، فيحفظ الدين ويأمن الناس وتؤمن السبل وينعم الناس بدينهم ودنياهم. فأسأل الله جل وعلا بمنه وكرمه أن يوفق ولاة أمرنا لكل خير، وأن يجزيهم عنا خير الجزاء، إنه على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.